قال <سؤال> عبيد ربه الحضرامي لازال <سؤال> في لطف الاله <سؤال> نامي الحمد لله على الايمان بالفضل والكرم والاحسان كما حفظت لعجوز نوحي احفظ لي جسمي واحفظ لنا روحي واحفظ بني والبنات والحرم فانت ذو الحظ الجميل والكرم أحفظ مواردي وأحفظ جاري من صولة الكفار والفجار وأحفظ نبي سد وناجب عليها من كل ما يخافه أهل الدعاء واحفظ أبنائي يا البنات من كل سوء في الدهور تأتي واحفظ بنانا ربنا حفظ مني يا سمي واحفظ اخي شيخنا سعد ابيه وواليه نصرا كما اعطيت لسميع وأحفُظَنَ المحفوظ من كل سقم ووالي الخير وواليه النعم واحفظ بنا ربنا حفظا منيع كالاخيص يدبو يا سميع واحفظ اخي شيخنا سعد ابيه وواليه نصرا كما اعطيت وأحفظ واحفظنا المحفوظ من كل سقم ووالي الخير ووالي النعم واحفظ نجاتنا من الافات وارزق لها من كل فاضل ياتي وارزق سعادنا وام الفاضل فضلا كثيرا سالما من عدل وادحف سلم بوها كلا بالمنى واجعل لها كل المنى فوق المنى وسهل سعدان كذا كداها وارزق لكل منهما مناها كلاك يا ياسين بالفضل تسعد وأمها اسحية أيضا تحمد وكف عنهم شر كل أحد مما خلقت يا كريم الأبد <applause> كلاك من بشب قد رماهم وشتت النظام من عداهم واحفظ لهم من سائر الأعداء يا خالق الأرض والسماء شدد على الاعداء يا شديد واشهد لنا بالفضل يا شهيد وصل ما اتم ثم سلّم على محمد ومن بيختم